إذا شباب، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم معنا في الجزء الثاني ديال درس ستركتور الجبريك. تنحاولوا ما أمكن نديروا لو ريزومي ديال لو كور. بيان سور هنا واحد الإشارة إلى أن الدرس راه طويل وغادي تزيدوا تعمقوا فيه أكثر في خلال الدراسات العليا ديالكم. حنا لابروش اللي تنحاولوا نديروا في هذا التقديم في هذا الدرس هو نحاولوا نديروا المينيموم ديال لو كور اللي فيه غير المسائل كلي اللي تقدر كافيك باش تدوز بها الامتحان الوطني. داكشي علاش تنركزوا على ان هذا الكور غير معمق، ولكن حنا تنقدموا الاساسيات اللي تمكنك باش دوز الامتحان الوطني، وهذا لا يمنع ان من بعد تقدر تزيد تعمق في هذا الدرس. الور كنا واصلين، كنا درسنا في الجزء الاول لوا دو كومبوزيسيون انترن لي جروب لي مورفيزم. اليوم غادي ندخلوا لي زانو كور ونتعرفوا على لي زيسباس فيكتوريال. الور ان نانو سي كوا ان فيت؟ وي دونك بغينا نعرفوا ان نانو، ولكن قبل داكشي غادي نمشيو نتعرفوا على كيسكو سا فو دير تي ديستريبيتيف sur étoile. تنعتبروا بأن T و étoile sont deux lois. Donc T distributive sur étoile, ça veut dire بأن xt بين قوسين y étoile z راه هي xt y étoile xtz. كذلك ومثال الحالة الثانية ديال إلا كانت t x هي الثانية. دونك سولا دي دابا تعرفنا على شناهي ديستريبيتيف، نرجعو شنو هو انو. النانو خاصو يتحفظ هادشي. النانو فيه ثلاثة شروط. خاص او إتوال يكون جروب أبيليان أو بيان كوميتاتيف أو بيان بالعربية تيقولو زمرة تبادلية. تي أسوسياتيف دون او بالعربية تتقال جميعية. ثم تي ديستريبيتيف سور إتوال، هو هادي اللي يلاه شفنا دابا. هادو هما الشروط ديال باش يكون عندنا انو. النانو إلا كان عندنا بغينا نقولو عليه يونيتير، خاص أولا او إتوال تي تكون انو، و تكون تي بوسيد ان إليمون نوتر. ديك الساعة نقدرو نقولو ان نانو يونيتير. ان نانو امتى تنقولو عليه كوميتاتيف؟ إلا كان بيان سور او إتوال تي انو و ديك تي ديك الثانية كوميتاتيف كوم لوا. اكزومبل مثلا R étoile T, c'est un anneau. En plus, ou bien R étoile, pardon, R plus fois, R plus fois. إذن هذا خطأ في الكتابة. Normalement غادي نكتب R plus fois. Donc c'est un anneau commutatif unitaire. بالنسبة l'élément neutre بالنسبة للبلوس راه هو 0، l'élément neutre بالنسبة للفوا راه هو 1. Alors soit E étoile T un anneau، 0 او هو ليليمون نوتر ديال إتوال ديك الأولى. عادة ديك الأولى تنسميها 0 او، و الثانية ليليمون نوتر ديالها سي سا إكزيست اون لابيل 1 او. دونك إلا 0 تي إكس 0 او قلنا هو ليليمون نوتر ديال إتوال، إلا درنا ليه 0 او تي إكس راه هي 0 او نورمالمون. Alors, soit E un anneau, bien sûr X تنتمي ل E privé de 0 E، يعني ما يكونش يكون يخالف l'élément neutre ديال إتوال. On dit que X est un diviseur de 0 إمتى؟ S'il existe un Y اللي تنتمي تا هو ل E privé de 0 E tel que X T Y تيساوي 0 او، او بيان سور في الحالة ديال كوميتاتيف ما نتكلموش عليها، ولكن إلا كان نون كوميتاتيف حتى إلا كان عندنا إكغيك تي إكس إيكال 0 او. هنا باش تعرفو مثال، مثلا إلا خدامين في زد 6 زد، زد 6 زد، ألور إلا أصناف التكافؤ تيتسماو لي كلاس ديكيفالونس. ألور لاش ديت جوج و تلاتة، تلاحظ بأن جوج فوا تلاتة تعطينا
لا كلاس 6 ولا كلاس 6 في هاد زد 6 زد راه ماشي ما تنكتبش لا كلاس 6 تنكتب لا كلاس 0 صنف تكافؤ 0 وعليه مثلا نقدروا نقولوا بان جوج و 3 سو سون دي ديفيزور دو 0 في هاد الحاله ديال زد 6 زد. Soit E un nano, on dit que E étoile T est un nano intègre et إلا كان أولا ما يكونش réduit à zéro يعني ما يكونش فيه عنصر وحيد هو زيرو وأيضا نادمي aucun diviseur de zéro. في هذه الحالة تنتكلموا على نانو انتيغر. الآن ندوزو نتكلموا على لي ماتريس أولا بالعربية المصفوفات. ماتريس كاري دوردغ دو بغينا نتعرفوا عليها. في الحقيقة لي زوردغ كاينين بزاف ولكن حنا كما قلنا في لا فيزيون ديال ركزوا على اللي تيهمنا دابا بور الوطني غنشوفوا غير الماتريس دوردغ دو هي تتكتب بهذا الشكل حيث A B C D تيكونوا أعداد حقيقية. هذه هما لي ماتريس. ملي تنديرو M2R ça veut dire بأن دوك الأعداد راه تنتميو ل R. تتلاحظوا هذه تتسمى ماتريس كاري دوردغ 2 علاش؟ لأن فيها 2 لين و 2 كولون. ماتريس كاري دوردغ 3 ها هي ميم كونسيبت غير هي تيكون فيها 3 لين و 3 كولون. بغينا نديرو لي زوبيراسيون على هاد لي ماتريس. الور اول حاجه الا كنتو في الحاله ديال عندكم دو ماتريس متساويين فهذا تعني بان الاول تيساوي الاول الثاني تيساوي الثاني الثالث يساوي الثالث الرابع يساوي الرابع. دونك هذه في حالات التساوي. في حاله الجمع بلوس تندير الاول زائد الاول الثاني زائد الثاني الثالث زائد الثالث الرابع زائد الرابع ماشي مشكله. ممكن تناقشوا على لو برودوي هذا فيه النقاش. لاحظوا معايا بان مثلا الماتريس الاولى A C B D الماتريس الثانيه A بريم C بريم B بريم D بريم. الوغ اش تنخدمو بلا لين الاولى مع لا كولون الاولى. تلاحظوا بان خرجت لنا A بريم بلس B C بريم ثم بالنسبة للثانية تتخرج لنا سي ا بريم بلس دي سي بريم وهكذا دواليك. تنخدمو لين مع كولون وطبعا نحاولو نحترمو الترتيب اللي تتشوفو في الصورة لأن هنا لو برودوي ني با كوميوتاتيف ماشي تبادلي منقدرش نقلب الترتيب كيف ما بغيت. في الحالة ديال 3 ولا دوردغ 3 نفس المبدأ تنخدمو بلين مع كولون حسب هاد التصميم اللي تتشوفوا دابا. مثلا في هاد لوردغ 3 بغينا نعرفوا شكون هو العنصر المحايد اولا ليليمون نوتر بالفرنسيه. الور تعرفوا عليه في البرودوي تنهضروا على البرودوي. تلاحظوا بان تيكون فيه في الدياغونال تيكون واحد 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 وفي لي زوطخ نومبر تيكون 0 0 0. هذا تيتسمى مثلا ليليمون نوتر بور لا مولتيبليكاسيون في M3R يعني. وكذلك مثال لكن في M2R غادي يكون واحد واحد في الدياغونال والاصفر في الجوايه الاخرين. الوغ هنا بغينا نتكلموا على واحد لا تكنيك هي عندنا مثلا في واحد التمرين كيستيون بريسيدونت عطاونا مونطرون كو A كاري بلس 2A égale I. I هو ليليمون نوتر مثلا pour la multiplication. السؤال اللي تيهمنا هو ملي تيقول لك مونطري كو A est inversible ولا سيمتريزابل. هما جوج الكلمات تيكونوا يا اما انفيرسيبل يا اما سيمتريزابل et trouver son inverse. الور هنا كاين واحد القاعده كانت قديمه ولكن ما تحطاتش في التوجيهات التربويه هي اللي كاين اللي تيدير باش يلقى الانفيرس تيديروا واحد على الديتيرمينون نضربها في الترانسبوزي ديال لا ماتريس. هذه قاعده صحيحه غير مشكله ما تذكراتش في التوجيهات التربويه. ممكن من بعد البكالوريا تخدموا بها لكن بالنسبه لهاد السنه نقدروا نديروا هاد لا تكنيك. سيتادير ملي تكون ديجا مدوز هاد السؤال A كاري بلس 2A égale I بحال تتعمل ب A على اساس ان A هي اون ماتريس. وتلاحظوا بان A مضروبه في A بلس ما نكتبش بلس 2
لأن كاين بعض التلاميذ تيديروا هذا الخطأ. لا، لأن داك كانت عندنا 2 الوغ تخدات بحال الا نديرو غير نقولها واخا ما خاصنيش نقولها كعامل مشترك، ولكن ما يمكنش يبقى عدد بوحدو لان خدامين دابا في لي ماتريس، دونك غادي تكون هي 2 مضروبه في ليليمون نوتر 2 اي. دونك دوكو لاحظنا بان لا ضربناها في واحد الماتريس تعطينا اي، وهذا نيت هو لو كونسيبت ديال انفيرسيبل ولا سيمتريزابل، سيتادير تلقى واحد ليليمون اللي فاش تضرب فيه تيعطيك ليليمون نوتر. دونك من هنا تنستنتجو بان ا بلس 2 زي راه هو الانفيرس ديال ا. On passe maintenant les espaces ou les corps. Alors, on appelle corps tout anneau unitaire non réduit à 0. هذه ما فيهاش إشكال. بحيث tel que tout élément autre que 0 est inversible pour la loi الثانية. لاحظتوا بأن E plus fois لا لوا الثانية خاص يكون كل شيء انفيرسيبل. دونك في هذه الحالة تنتكلموا على كور. Un corps est dit commutatif si la loi الثانية est commutative. مثلا la deuxième loi est commutative. مثلا R plus fois, هنا ما درتش خطأ ديال قبيلة ديال les notations, et C le complexe plus fois sont des corps commutatifs. Il a qu'un E plus fois un corps. Alors, automatiquement, c'est une équivalence. E plus est un groupe commutatif. E privé de l'élément neutre dial 0E, yani dial l'oula est un groupe. Ou la loi croix ou la fois est distributive par rapport à la loi plus. Il a qu'un cas deux lois qui mettent تشوفوا encore, on a les propriétés suivantes. قلناها قبيلة. Tout élément de cas privé de 0K est régulier pour la loi الثانية. Ou automatiquement c'est un nom intègre. Et puis après, A, loi الثانية X égale à B, là, ça équivaut à dire que X égale A prime loi الثانية B، وهنا تنظروا على A prime هي l'inverse. بحال ديك القضية اللي تنديرو في الجداء ملي تتكون مثلا 3x يساوي 5، دونك x تتساوي 5 مضروبة فاش في السيمتريك ديال 3 اللي هو مضروبة في 1 على 3. les espaces vectoriels. أول حاجة بغينا نهضرو على loi de composition externe. مثلا soit K un corps et E un ensemble. Toute application de K croix E vers E s'appelle une loi de composition externe. LCE غادي نرمزو ليها. Si imta il a qu'un A X appartenant à E, il a pour tout A de K et X de E. بحالاش؟ بحال مثلا نشوفوا غير الأعداد مع المتجهات. مثلا عندي الفيكتور U وعندي العدد مثلا 5. نشد 5 نضربها في U. 5 U اش تكون؟ عبارة عن ماذا؟ عن فيكتور. إذا هنا تنهضروا على لوا دو كومبوزيسيون اكسترن. بغينا نهضروا هنا على اشنا هو اسباس فيكتوريال، اشنا هو سوز اسباس فيكتوريال، وثم نهضروا على لي فامي ليبر جينيراتريس و لي باز. الوغ ان اسباس فيكتوريال ou bien R espace vectoriel هو واحد تريبلي تيكون فيه E plus fois dans lequel E est un ensemble bien sûr non vide. alors الشروط اللي كاينه ان اولا خاص لا لوا دو كومبوزيسيون انترن الاولى ديال بلس
يكون فيها أن أو بلس ان جروب كوميتاتيف. بيان سور إلا كان جروب كوميتاتيف غنتكلمو على إليمون نوتر لي هو زيرو أو. والثانية ديك كخوا ولا فوا غتكون لوا دو كومبوزيسيون اكسترن دو ار سور او، يعني غنخدمو بالأعداد ديال ار. appelé produit externe ou produit par un scalaire noté نقطة et possédant les propriétés suivantes. les propriétés اللي كاينين هما إلا شديت A و mu من R و درت بيناتهم بلوس فوا X هادي من E، دونك نقدر نشر ب X عادي تولي AX A بوان X بلوس mu بوان X. أيضا إلا كان mu ان نومبر غيال و X و Y من E نقدر نشر ب mu. أيضا إلا كان A فوا mu فوا إكس بحيث إكس تنتمي لأو، دونك و أ و مو ديما هنايا أعداد حقيقية، راه نقدر ندير اللعب بأنها تولي أ بوان في مو إكس. و بيان سور أن إلا ضربتو في إكس راه هي إكس. نهضرو دابا على سوز اسباس فيكتوريال. اون فيت هنايا سوز اسباس فيكتوريال عندو شروط اللي هي اف تيخالف المجموعة الفارغة، اف انكلودون او، اف ستابل بار لاديسيون، اف ستابل بار لو برودوي اكسترن، و عاوتاني اف بلس بوان خاصو يكون ان ار اسباس فيكتوريال. دونك هادشي تتجي كتيرة في الحقيقة ما تنخدموش بها بزاف، هادي ربما تنخدمو اكثريه بهاد لا بروبوزيسيون اللي جايه دابا اللي نقدروا نعتبروها تري امبورطونط. اف ان سوز اسباس فيكتوريال ريال دو او بلس فوا امتى الا شديت اي كومبينيزون لينيير، الا شديت اي عنصرين من اف. هنا كاين خطا مره اخرى، كيلكو سوا اكس و ايغريك من اف كاري. دونك الاول الشرط الاول هو اف يخالف المجموعه الفارغه، وهنا كيلكو سوا اكس ايغريك من اف. اذا هنا ركزوا على هنا كاين واحد الخطا هنا، ماشي او، هذه اف. دونك اي عنصرين شديتهم من اف اكس و ايغريك وشديت اي عددين لاندا و مو مثلا، فإن لاندا بوان إكس زائد مو بوان إيكغيك خاصها ديما تنتمي لإف. إذا نقدر نقولها بشكل آخر، أي عنصرين من إف ودرت أي كومبينيزون لينيير بواحد العددين حقيقيين راه ديما نبقاو في إف. دونك هنا غير ركز على هذا الخطأ ديال أن هنا إف ماشي أو. هنا بغينا نهضروا على لي famille libre. Qu'est-ce que ça veut dire une famille libre? Une famille libre bien sûr من x1 حتى x1 هما عناصر من E. تنقولوا بأن لا فامي x1 من x1 حتى xn famille libre امتى؟ إلا كان توفرات الشرط ديال لاندا اي فوا اكس اي، حيث أعداد هادو لاندا اي أعداد تيعطينا زيرو، فأوتوماتيكمون الحل الوحيد هي أن لاندا من لاندا إي كلهم تيساويو زيرو. مثال إلا كنا في لي نومبر كومبلكس ونط قلت ليك لا فامي واحد إي، لا فامي واحد إي، إلا قلت ليك لاندا مضروبة في واحد زائد مو لاندا واحد مضروبة في واحد زائد لاندا اثنان مضروبة في اي تيساويو زيرو، ما غاديش يمكن تقول لي غادي بحال نحل شي معادلة وغادي نقول لاندا واحد تتساوي ناقص لاندا اثنان مضروبة في اي وغادي نقسم شي على شي. علاش؟ لأننا حنا عندنا جزء حقيقي وجزء تخيلي، ما يمكنش يكون بيناتهم تساوي. دونك داكشي علاش إلا كانت لاندا واحد مضروبة في واحد زائد لاندا اثنان مضروبة في اي تيساوي زيرو، اوتوماتيكمون غادي يكون النتيجة الوحيدة هي أن لاندا واحد تيساوي زيرو اي لاندا اثنان يساوي زيرو. ربما كثرت عليكم بالرموز، ولكن كنتو تستعملوها سابقا ملي كنتو تديروا اكس زائد ايكغيك اي يساوي صفر، اوتوماتيكمون اكس يساوي صفر و ايكغيك يساوي صفر. هذا في هذه الحالة نقدروا نقولوا لا فامي واحد اي
راها فامي ليبر. و بيان سور العكس ديال ليبر غتكون هي ليي، انه مثلا الا كانت كومبينيزون لينيير تعطينا زيرو، بحيث هذوك لي كويفيسيون ما يكونوش تيساويو زيرو. نهضروا الان على فامي جينيراتريس. فامي جينيراتريس هي واحد لا فامي اللي بحيث اي عنصر شديته من المجموعه الكبيره ضروري تكتب على شكل كومبينيزون لينيير اون فونكسيون من هذيك لا فامي. هنا الشرط تيقول كلكو سوا اكس ابارتونون ان، ضروري il existe لاندا واحد حتى لاندا ان، بحيث اكس تيساوي اون كومبينيزون لينيير ديال الفا اي اكس اي. نديرو مثال. شديت اي عدد عقدي كومبلكس بيان سور، اي عدد فانه يكتب على شكل اكس مضروبه في واحد زائد y مضروبه في اي. دونك نقدروا نقولوا بان لا فامي واحد اي سي اون فامي جينيراتريس. اون باز، سي كوا اون باز؟ اون باز وهو انها تتكون لا فامي ومن x واحد حتى ل xn تتكون اون باز امتى؟ الا كان ضروري il existe، ولكن هنا اونيك quel que soit x appartenant à E il existe من لاندا واحد حتى لاندا ان، بحيث x تيساوي واحد كومبينيزون لينيير اون فونكسيون بين هذيك لا فامي. وهنا نشيرو بان اون باز راه الا كانت عندنا اون فامي ليبر وفي نفس الوقت جينيراتريس ففورسيمون سي اون باز. ايضا هنايا نركزوا على ان الا كانت عندنا اون باز x1 حتى ل xn سي اون باز، تنشوفوا عدد العناصر هنا هما n، دونك تنقول او راه لا ديمونسيون ديالو هي n. اذا لا ديمونسيون ديال او ديبون ديال بعدد العناصر ديال لا باز. في الحاله بقات واحد الحاله خاصه نقدروا نشيروا ليها، هي كان الديمونسيون ديال او هما جوج ولا ثلاثه، فاوتوماتيكمون باش تبينوا اون باز يكفي تبينوها جينيراتريس، او بيان يكفي تبينوها بانها فامي ليبر. اذا تنشكركم بزاف. الان اش غادي ديروا؟ غادي تاتاكيو لا سيري اللي مرفقه في الديسكريبسيون، وان شاء الله نعاودو نتناقشوا على حساب لي زيكزيرسيس. كما قلنا بان غادي نركزوا على 6 تمارين بالاساس، هما 6 ديال التمارين اللي تحطوا في لي نومبر في 3 السنوات السابقه ما بين الوطني والجهوي. ديك الساعه صيبتوا 6 العمليات او 6 التمارين، تنظن بان كافيه باش تقدروا من بعد ديروا المراجعه الشامله ديالكم. حياكم الله، السلام عليكم.